السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم معايا في مطبخ مراحل. اليوم جيتكم بهذه الوصفة الأكثر من رائعة، ممتازة، صحية. هي التيزانة تاع أوراق الزيتون. تقدروا تقدموها لأفراد العائلة تاعكم بأشياء جد بسيطة. نقدروا نقاوموا المرض كما تعرفوا أنه هذا الوباء وهذا المرض اللي راه منتشر ما ينفعش فيه الدواء. الحل الوحيدة اللي نقدروا نديروها هي تقوية وتحفيز الجهاز المناعي، باه نقوي ونحفزوا الجهاز المناعي. مثل هذه الوصفات التيزانة هذه تقدروا تستعملوها وتقدموها لأفراد العائلة تاعكم. هذه النصائح وهذه المعلومات كنت خذيتها من موسوعة الدكتور الفايد المغربي، عنده نصائح ممتازة. بعد ما الوصفة هي تجيبوا أوراق الزيتون تغسلوها جيدا وتأكدوا أنكم غسلتوها جيدا. تجيبوا قصرونة تاعكم ديروا فيها القليل من الماء وديروها فوق الفرن تغليوها مدة قصيرة. بعد ما تغليوها تصفيوها وتقدموها لجميع الأفراد العائلة تاعكم. أنا هنايا هذه الوصفة قدمتها لأفراد العائلة تاعي. أشياء بسيطة، ما نحتاجوش المبالغ كبيرة باه نقوي ونحفزوا الجهاز المناعي تاعنا باه يقاوم لنا هذا الوباء وهذا المرض. هذا بالنسبة للتيزانات تاع أوراق الزيتون. أيضا حبيت نشارك المشاهدين الكرام ونستغل الفرصة ونعطيكم معلومات من المطبخ تاعكم البسيط والمطبخ تاعي البسيط. عندنا عدة عناصر متواجدة نقدروا نقوي بها الجهاز المناعي ونحفزوه باه نقاوموا هذا المرض وهذا الوباء ونحتفظوا بالعائلة تاعنا. من بين الأشياء أنا حنقولها لكم باختصار. كما تعرفوا أن هذا الوباء لا يحتاج إلى أدوية، بل يحتاج إلى تقوية الجهاز المناعي باه نقدروا نقاوموه. ومن بين الأشياء اللي تقوي الجهاز المناعي هي التوابل بكل أنواعها. أي حاجة موجودة من التوابل عندكم في المنزل تقدروا تستعملوها في الأغذية تاعكم وتسخنوا بها الجسم تاعكم باه يتحفز لكم ويقوي لكم الجهاز المناعي تاعكم. بالإضافة إلى عندنا البقوليات. عندنا أيضا واش عندنا البقوليات، فول، عدس، بصل، بواكاسي. أيضا واش عندنا الزيتون، عندنا الحمضيات بكل أنواعها. أيضا واش عندنا الكزبرة، عندنا زريعة تاع الكزبرة ديروها في الأغذية تاعكم، صحية ممتازة 100% من الدرجة الأولى. تحسن لكم الجسم تاعكم وتقوي لكم الجهاز المناعي. أيضا واش عندنا الأسماك، عندنا فواكه البحر بالإضافة إلى الفواكه الجافة. عندنا الزبيب، عندنا الفستق، الجوز، اللوز. كل هذه العناصر حتقوي لنا وتحفز لنا، تسخن الجسم، تحفز لنا وتقوي لنا الجهاز المناعي. هذه معلومات جد مختصرة جد بسيطة تقدروا تعتمدوا عليها وتقدموها لأفراد العائلة تاعكم. ايضا واش عندنا الاشياء الممنوعه اللي حتضعف لنا الجهاز المناعي هي الشوكولاته، البسكويت، ايضا المشروبات الغازيه. كل هذه الاشياء حتضعف لكم الجهاز المناعي. هذه معلومات عامة عن تقوية وتحفيز الجهاز المناعي. نتمنى أنكم استفدتوا من هذا الفيديو، وإذا كنتوا استفدتوا ما تقدروا تبارطاجيو لأكبر عدد ممكن باه يستفاد الجميع. لأنه الصحة تاعك في المطبخ تاعك البسيط والمتواضع. نتمنى أنكم استفدتوا. دمتم في رعاية الله وحفظه. أدامنا الله وإياكم. أحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله.